بسم الله الرحمن الرحيم. hello les fanophiles, hello les docteurs, hello les docteurs. Aujourd'hui نهضروا على السانكيام اني quatrième année ميتين راني مع لي انسكريبشن تاع السانكيام اني وكاع. دونك هذيك هي quatrième année ميتين سي لو كومونسمون. دونك quatrième année ميتين كومونسمون دو système modulaire. اليوم غادي نهضروا على السيستم modulaire. Avant donc de commencer le système modulaire, donc je vous montrer donc la moyenne générale qui a fait 4e année 15 60. Donc avant de commencer de parler de moyens, alhamdoulilah ya rabbi, يعني هذا من توفيق الله سبحانه وتعالى ومشي من نجاح تاعي ولا هذا من فضل ربي سبحانه. الحمد لله يا ربي. دونك quatrième année médecine هي البداية تاع لو سيستم مودولار. بداية السيستم مودولار سي كوا لو سيستم مودولار؟ لو سيستم مودولار يعني تولي تقرا كل موديول وحده. يعني باغ اكزومبل غادي عندنا ستة تاع لي موديول مثلا كارديولوجي، بنومو، غاسترو، نورولوجي وايماتولوجي. يعني تقرا موديول مي تكمل هذاك الموديول تفوت فيه ليكزام. دونك سي سا سي ليدي جينيرال تفوت موديول مي تكمل هذاك لو موديول. سا ديبون، كاين اللي فيه 9 سمانات وكاين اللي فيه 3 سمانات. دونك سا ديبون لو موديول تاعك اسكو فيه بزاف لي سومان، فيه شويه تاع لي سومان. دونك باغ اكزومبل حنا بدينا بلو موديول تاع نورو كان فيه 6 سومان. 6 سومان سي موان. سنا عندنا موديول تاع 3 سومان نبداو به. دونك سا ديبون. هذه ليدي جينيرال سي لو ديبي ان شاء الله. دونك في الديبي ان شاء الله غادي ديروا فوتر اوبجيكتيف تاع هذا العام ولا. وفي الديبي ان شاء الله il faut très important نوسيون très important يكون لو ديماراج مليح. باغ اكزومبل لا بديتو في ان موديول فيه 3 سومان ما عندكش لو طون باش زعما نقولوا دير ديماراج وتحمي الموتور حبه حبه. دونك il faut toujours تدخل الموتور حامي، يعني تدخل اون فور dès le premier jour, dès le premier moment, dès le premier minute. Vous commencez à bosser. C'est-à-dire comment de commencer à bosser, bien sûr. Soit donc par exemple انا كان عندي des problèmes avec حوست وينهم le temps اللي كنت نضيعه بزاف. دونك حسيت كنت نضيع beaucoup de temps، كنت نضيع بزاف وقت في الفيسبوك، سواء في الماسنجر، سواء في الباج تاعي، سواء في الكونت تاعي. دونك جي ديسيدي دو ديمينيي، نقص شويه فيسبوك في البريمير سومان. دونك بديت نقص، حوست وين راني نضيع الوقت، بديت نقص. الفو با دونك غاتي دو طون سورتو دي بريمير اني. دونك حسيت روحي كنت نضيع بزاف وقت في الماسنجر في الفيسبوك. دونك جي الفو دونك ديسيدي دو ديميني. كل واحد وين يضيع وقته، كاين يضيعوه في انستغرام، كاين يضيعوه في جو سي با في اليوتيوب، جو سي با. ليسونسيال يعني الواحد يعرف يستغل الوقت تاعو ديال ديبار. سيرتو 3 سومان ما غاديش تعطيك لو طون باش مام با نقولوا باش تريسبيري. هذه هي الحياه الواعره في السيستم موديول. ما نقولكمش سيستم موديولار حياه سهله، وما نقولكمش باللي واعره بالبزاف. هذه هي الصعوبه تاعها، تكمن باللي راه عندك سي موديول بارفوا في سيزيام اني عندنا 10 موديول. دونك سي موديول عندك اكزامان تيوري واكزامان براتيك. دونك ولازم في لي دو تدي فوق 10. ايماجيني دونك عندك 12 موديول 12 موديول لازم كاع تدي فيهم اكثر من 10، اكثر من 10. يعني هذه هي اللي تكمل، يعني كما يقولوا تغفل تتغفل. يعني الواحد كاع ما يغفلش، لو موان زعما تغفل تمرض تصرى لك حيه غادي تدخل في ذاك الموديول راتراباج. يعني مليق كما يقولوا ماشي ما تمرضت المرض من عند ربي. يعني الواحد زعما لازم كاع ما يسمحش يكون توجور. وسورتو لو بريمو موديول. على البريمي موديول تري امبورطون. باغ اكزومبل حنا بدينا بالنورو. علاه باغ اكزومبل غادي يكون ما تبداش بون ديماراج، تغلط في النورو غادي فاسيلمون غادي يطيح لك المورال. غادي تعرف يعني في اول يوم، في اول 3 اسابيع دراسه، في اول 3 اسابيع دراسه من السنه تعرف روحك بلي دخلت الراتراباج. يعني هذه سي كيما نقولوا روحها غادي يجيك شغل، غادي يطيح لك المورال في البدايه هكا راتراباج. دونك طيح لك شويه المورال. سي ديفيسيل باش تعاود ديماري من جديد. سا برون دو طون. وما تجي ديماغي من جديد، يعني باش تخرج من الصدمه تاع الراتراباج تاع 3 سومان. باغ اكزومبل يكون عندك موديول ودي اخر تاع 3 سومان تسيب روحك مضيع منه سمانه ولا سمانتين باش ديماري. دونك سا سخا. دونك ننصحكم يعني في البدايه
في البدايه الواحد يبدا يكومونسي اون فور. هذه هي النصيحه اللي ننصحكم، الواحد يدير ان بون ديماراج وكاع زعما يعني نقولوا بلي تتقدر صغير تتقدر الواحد ما يبرديش لو مورال، ما يبرديش دونك ما يفقدش الامل. ماشي على جال ضيع موديول واحد تاع 3 سيمان يضيع لي 5 اوتر موديول ايا ويقعد. نو كاين راتراباج، يكون عارف بلي كاين راتراباج، يندار له راتراباج ممكن يبلع هذاك الموديول ويدير في راسه بلي كاين 5 موديولات يعني لازم يبلعهم، يعني ينسى هذيك يكمل لو نورولوجي، ينسى كاع واش صرا فيها، ماشي ينساها باسكو حنا مطالبين باش نعرفوا هذيك المعلومات تاع النورولوجي، باسكو غادي حنا نتريتو ان باسيون، ما غاديش نتريتو موديول. دونك غادي سي سا هذه الحيه اللي تعيب لو سيستم مودولار. سيستم مودولار يعني تولي تكمل نورو تنسى النورو صاي ديفينيتيفمون، بلعت نورو صاي ما نحوش عليها. نو لازم نحوسوا عليها، مي راني نقول باللي سي لا ديت فيها اي موفيز نوت، ديت فيها اي موفيز نوت ما تبقاش تحصر، ما تقولش صاي غير تخرج من ليكزامان صاي نسى النورو بدا له موديول جديد دي ماتنو غير تكمل ليكزامان تبدا الموديول جديد، ما تقارعش لا ريزولتا، ما تقارعش اسكو خدمت ما خدمتش، دخلت راتراباج ما دخلتش، نو كملت نورو تروح خارج كتاب تاع بنومو وبدا البنومو ديريكتومون سي سا، ما تبقاش تفكر بزاف باسكو هذاك التفكار ما بلعتهاش، دونك ما غاديش غادي راتراباج، سينو ما غادي تجينا هذو لي زيدي ما بلعتهاش تقعد لك دايما في راسك، مي سي با لا فان دو موند ما بلاش موديول ولا الفو ديريكتومون باسي ا لوتر موديول وتدي فيه دي بونونس ان شاء الله بوركوا با. Donc c'est ça pour le premier module qui m'a dit comme il faut ننصحكم le premier module. دونك في كيما راكم تشوفوا نهضروا دونك بريفمون هادو لي موديول. عندنا 6 تاع لي موديول في الكاتريام اني. عندنا باغ اكزومبل بدينا حنايا نورولوجي، بنومولوجي، بعدها درنا غاسترو، بعدها درنا ايماتو، بعدها زدنا انفيكسيو وكملنا بالكارديو. دونك شوفوا الديماراج تاعي كي كان ديماريت حبه حبه، ديماريت حبه حبه في النورولوجي، ديت 15 في التيوري 14 في البراتيك، باسكو البراتيك دوك نشرح لكم يعني لي زيكزامي كي كانوا، دونك ديت 15 في الهورر 14 في البراتيك. ابري جي اون باسي كيما قلت لكم البنومو كان موديل واحد موديل هكا، دونك جاني شويه دونك صامت شويه ما عجبنيش سي با ما عجبنيش ولا، دونك هبطت شويه ديت 13 في البراتيك. ابري كملنا البنومو رحنا للغاسترو، والغاسترو كما راكم تشوفوا نفس السمان. هذه هي يسموها مرعبه السنه الرابعه. علاه يسموها مرعبه السنه الرابعه؟ فيها 9 السمان، هي الوحيده يعني محبوبه الملايين كما يقولوا عاشقه المجانين فيها 9 اسابيع، يعني لو اخطات فيها يعني ممكن السنه تروح. لهذا يعني ركزت فيها بزاف وتعبت بزاف وعاود طلعت من عاود وليت للكنز، وفي البراتيك ديت تزيد. دونك هذه هي الغاسترو، حرزمكم فيها بزاف لي كور، هي موديول فيه بزاف لي كور. اوزمو كان عندنا بون بروف، دونك سي سا الفو اتونسيون فيها اتونسيون في الغاسترو. من بعدها رحنا ايماتو موديل يسموه موديول محقور، علاه فيه 3 زمان، مي حرزوا وحكم هذا المحقور وعاد اوزمو كان كاين ربي جا معنا سبحان الله الحمد لله ربي، طحنا في اون فاكونس، يعني كنا نقراو ايماتو كنا بنفوتوا ليكزامان وندو فاكونس، دونك جانا دانكو عطله كبيره ديناها في مارس، كان فيها شهر هكا فايت شهر، دونك كان عندنا لو طون باش ريفيزو الاز لي 2 سيمان اللي فاتوا، وريفيزيناها يعني تري بيان. ايماتو كان عندنا لو طون، دونك ديت فيها 13.8 في التيوري سما قريب 14 و18 في البراتيك. ابري جا الموديول تاع الانفيكسيون، مورا الايماتو جانا موديول تاع الانفيكسيون. موديول تاع الانفيكسيون شباب بزاف، مو انا كنت نوري الانفيكسيون مو تاع الانفيكسيون، دونك ديت في التيوري 18 وفي البراتيك دي 17. دونك بوغ الكارديولوجي، دونك الموديول تاعو داخل كارديولوجي. في التيوري تيوري دونك تقولوا بلي درنا غير اكزامان تيوري باسكو براتيك كان انتربريتاسيون، دونك انتربريتاسيون طاني 15، دونك جو سي با علاه طاني 15 الحمد لله يا ربي كيما يقولوا بلي راه طعمها فيه بزاف براتيك، دونك 15 فيها خير. المهم وفي لا تيوري ديت 18. Donc c'est ça l'idée c'est que les notes c'est pas très important. Pourquoi? Par exemple moi rani داي هنايا par exemple في النورو 15
par exemple في النورو 15 في الكارديو 18 peut-être عندي des informations plus في النورو على الكارديولوجي la note il faut حاجه تاخذوها في راسكم بلي la note ne reflète pas le niveau de quelqu'un كاين par exemple تدي 13 في موديول ولا 10 في موديول تكون فاهمه très bien par exemple الإيماتو راني داير فيها 13 راني فاهمها بالك كتر peut-être من الكارديو ولا انفيكسيون راني داير فيهم 18 malgré راني داير فيها 13 مي فهمتها بزاف باسكو قريتها pendant 1 mois ou 2 semaines c'est-à-dire 6 semaines 8 semaines درتها ولا فيها في الإيماتو كاع و بليس 2 semaines avant ما ندخل الكاتريام اني يعني كنت قاري إيماتو كنت موجد شويه إيماتو في الصيف دونك سي قريتها يعني بحقها دونك وديت 13 جو سي با ليه سوا لي كوسيام ما كنتش موالف لي كوسيام لي تيب تاع لي كوسيام تاعها كنت حال واحد لي كوسيام تاع تلمسان باسكو هي كانت جايه من تلمسان ايا ما درتناش بهذوك لي كوسيام جو سي با ليه دونك صايف كوم سا تكون حال صوالح وقاري صوالح ما تيحوش في لي زيكزامان صايف بارفو دونك هادو بور لي موديول شاك موديول دونك نبداو باغ اكزومبل بالموديول دونك لي سورس دونك لي سورس بور لي سورس تاع بور لي سورس تاع هادو لي موديول دونك ما كاش باغ اكزومبل دونك بور هادو لي سورس ما كاش دي سورس زعما دي فيديو في اون فرونسي يعني بور كاتريام ان ميديسين يعني موديول تاع انفيكسيو ولا اون فرونسي ما كاش donc les vidéos en français ما كاش مي كاين ان سيري دو ليفر لا سيري تاع لي ليفر تسيبوها راني داير فيديو سبيسيال لي ليفر تاع الكاتريام انيميتين مي اون جينيرال سون لي ليفر تاع سي با لو سيان هو يسموه لو سيان سي ان اكزامان كلاسون ناسيونال لي ريزيدان تاع فرنسا اون اي داكور سي لو كوليج كوليج دي زونسينيون تاع نورو كوليج دي زونسينيون كارديو كاين نورو كاين ايماتو هذا الكوليج لي ليف تاع الكوليج لي ليف دو كوليج انا كنت نخدم بهم بزاف ما كاش ابخي دونك لو كوليج انا كنت نخدم بزاف لي كوليج وفي الفيديو راني قايل لكم وينهم لي موديول اللي خدمت بهم كوليج وكاين لا سيري دو كابي يخدموا بها بزاف في الجزائر هي بلو ديتايي كوليج هو يدير سولون دونك شكاين في الريزيدان تاعهم ما يديتايش كابي يديتاي بالبزاف دونك كوليج والكابي اللي خدمت بهم لي ليفر دونك اي بور لي سيت دونك لي سيت ولي فيديو كنت نخدم بدو سيت كاين كابلان فيديو كابلان فيديو بوتيتر دونك مليح يدير دي فيديو طوال وكاع اون انجلي هادو دونك سور دي فيديو قلنا لي فيديو سولمون اون انجلي كاين لا سيري تاع دي تي ستيب 2 بيان سور ستيب 2 هادو كاع لي ستيب 2 يعني باسكو رانا في المرحله الثانيه في الريزيدان تاع امريكان دي تي جو بونس كي فيه لي ديتاي بلوس كو لو كابلن دونك دي تي دكتور انشرينين ستيب 2 فيه لي ديتاي بلوس على الكابي ما فيش لي ديتاي بلوس دو كابي باردون مي فيه دي كور يصدفوه ملاح شاك كور فيه 10 مينوت ولا ويكون بيان ستركتوري كاين اوتر دونك سورس كاين في السوق تسيبوها في اليوتيوب دكتور نجيب كنت نخدم منه دكتور نجيب اوتر سورس كان واحد دونك في الكارديولوجي داير دورات تاع او سي جي يسموه دكتور عبد الحميد هذا الدكتور عبد الحميد ستو في واحد الجروب تاع مصر جو سي با كنت ندور في الجروب تاع مصر سطح يقري بالعربيه يعني تاع اللهجه المصريه يعني تبعته يدير ديكو شابين في هو ميديسين انترن في نيوزيلاند دونك هادو لي سورس اون انجلي اللي خدمت بهم pour donc la préparation تاع step 2 pour la révision bien sûr كاين دي موديول يسحقوا ريفيزيون نورولوجي bien sûr تحتاج دي نوسيون دو باز moi عندي نوسيون دو باز دونك ما كنتش محتاج ريفيزي بزاف سولمون ريفيزيت با كابلن لي فيديو تاع كابلن قبل دخلها هكا بسمانه ب 4 جور ولا قبل ما ندخل للموديول ريفيزيت يعني الاناتومي وفيزيولوجي دونك ريفيزيون تاع ستيب 1 تاع الاناتومي وفيزيولوجي donc Kaplan vidéo donc pour les autres modules كنت كاين واحد السيت ولا واحد الاخر يسموها بيوند اند بورد اند بيوند هذاك شغل يسموها بيبي هذه سيمون بيبي علاه دير لك دي ريفيزيون تاع ستيب 1 تاع يعني لي سيونس دو باز
في اقل وقت ممكن يعني. وكنت ومام ديتايي ممكن هما باسكو عندهم المرحله الاولى سيونس دو باز يديتايو مام دي نوسيون في الكلينيك، يعني تفهم لي نوسيون كلينيك من تقرا فيزيولوجي واناتومي توجو ريفليشي لا ميموار تاعي تاع اناتومي نوسيون اناتومي فيزيولوجي تاع هذاك الموديل، باسكو كون ما تكونش فاهم اناتومي فيزيولوجي تري تري بيان كاين غادي ديفيكولتي سورتو في النورولوجي باش تفهم ميو تكون فاهم بزاف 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 الظاهره اللي تقرا فيها. دونك بيوند اند بورد هذا ننصحكم به بوغ لا ريفيزيون، يعني بيان سور تحتاج دي ريفيزيون كنت بريس توجور ريفيزي لي نوسيون تاع الاناتومي وتاع لا فيزيولوجي في شاك موديول بريس توجور. دونك سي سا بوغ لي سورس تاع لي ليفر قلنا كوليج وكابي، وهذوك لي سورس اون انجلي بور لي فيديو لي بري لي فيديو ou c'est ça. Donc autre point, les stages donc les stages qui m'ont comme moi personnellement qui m'a émato راح عندنا هنا مستغانم راكم تشوفوا مستغانم étudiant مستغانم. donc في مستغانم le CHU c'est-à-dire hospitalo universitaire مازال l'ouverture تاعو. donc كان عندنا بروبليم مع ستاج كنا نديرو dans un OPH bien sûr. الميدسان يخدم في OPH يقول لك مانيش خالص باش نكونك خاصتي هي باش نخدم في OPH c'est-à-dire établissement public، راني نخدم باش نداوي المرضى مانيش نخدم بوغ نعلم لي ستوديون، وهذا لو دروا تاعه يعني حقه ما راهش خالص باش يقرك. سي اون اي داكور. مي الحمد لله يا ربي كانوا دي ميدسان سبيسياليست ميدسان جينيراليست وكاع سون تري جونتي، كانوا يقرونا في سبيل الله زعما يعلمونا صوالح في سبيل الله ما راهمش خالصين عليها بصح كانوا يعاونونا. نشكرهم. ممكن راهم حالفين اللي يعلموا من يصوراهم ولا نشكرهم بالبزاف. Par exemple كنت مون سيرفيس بريفيري سي لانفيكسيو، كنت نخاف بزاف من لي مالادي انفيكسيون، خاف يعدوني، خاف من الرجيول، الناس تكح واحد يكح نتكومبليكسا وكاع. مي اوزمون يعني الحمد لله يا ربي ما حكمنيش الرجيول بوندون ليكزامان، يعني درت ستاج في السيرفيس انفيكسيو لي ميدسان يعني تاع في الستاج تاع الانفيكسيو سيرفيس ايسي كانوا تري تري جونتي. باس لو سالو لا راهم يشوفوا فينا ولا. دونك كان سيرفيس كنت عاجبه بزاف. دونك ما يجولاش بزاف ما فيش راشي داخل خارج. دونك سيرفيس كالم تتعلم هكا افيك لو ميدسان تقسي اليز. كاين دو ميدسان سون سامباتيك تري تري سامباتيك. Donc autre service c'est le gastro-entérologie. Bien sûr stage درته هنا في المستشفى. donc parce que كان عندنا un maître assistant très compétent. maître assistant gastrologie ثاني كان عند روحه كيما نقولوا. درت عنده ستاج يعني كنا نديروا قالوا لنا بلي ديروا دوموند دو ستاج راكم بزاف ومنا ودخلوا كاع في الصال تاع الكولوسكوبي ومنا. مي الحمد لله يا ربي يعني درنا اون بو دير ان ستاج مليح شويه اون غاسترولوجي. دونك لو ريست دو موديول هيماتولوجي قلت ما درناش كاع لو ستاج. كان 3 سيمان فات بخاف ما جيت نفكر باش ندير ستاج. دونك صبنا لو موديول فات. دونك بور لو ريست لا نورولوجي باغ اكزومبل مالوزمون ما عندناش ان بون سيرفيس، ما عندناش او نيفو دو لو بي اش ما كاش عندنا بون سيرفيس. دونك جيتي اوبليجي دو ديبلاسي اور ما رسلناش لا فاكولتي باش نكونوا داكور. تروح فولونتيرمون تدخل تما سوا رحنا لاورون استقبلونا يعني الحمد لله يا ربي استقبلونا. سورتو لو سيرفيس تاع النوروشيل تما تاع اورون يستقبلك يعني غايه يحضروا معاك غايه. تلاقينا بريزيدون يعني تقول له تبريزونتي روحك جو سوي كاتريام اني ولا مستغانم جو فو فير ان ستاج يعني مايكي الاخر سوا ممكن لا قال لكم كان سيرفيس مزير ولا قال لكم ديروا دوموند دو ستاج تروح تما تعطيه لو شيف سيرفيس ولا جو سي با. موا ما درتش دوموند دو ستاج باسكو رحت اون فوا سولمون اون فوا دو فوا في النوروشير و اون فوا في النورولوجي نورمال. دونك باش سيتادير لوتو فورماسيون ديال ديبار. بور لانفيكسيون قلنا بلي كان مليح. بنومو دونك ستاج اون بنومولوجي. دونك ثاني عندنا هنايا مستغانم عندنا ان سيرفيس دو بنومولوجي. دونك فو بوفي فوار افيك نوتر بنومولوج. cardiologie donc aussi درت seulement un مستغانم. donc le seul module اللي رحتو c'est la neurologie déplacée mais le reste كان عندنا هنا ici un مستغانم. donc pour la cardiologie فاتت غايه كان قلنا بلي روحوا سيرفيس ديروا دي سي جي وانتربريتوهم رواحكم. donc رحنا كنا نديروا دي سي جي
بار كوريوزيتي كنا نروحوا دونك نتعلموا شويه ايكو كور ماغي دونك ما كنا فاهمين فيها والو مي اوزمون يعني كاين ميدسان تما دونك لو ميدسان اللي كان تما تري سامباتيك في السيرفيس كارديولوجي ايسي ا موسا ماغي تي سيرفيس في او بي اش مي on peut dire ça sera passé. نتمنى donc le plus tôt possible يفتح le CHU ici à Moussa Ghanem. On espère. Donc c'est ça pour les stages. Même donc les autres structures, c'est partout. Donc les stages ils durent 2 fois, 3 fois par module, surtout avec 3 semaines. Donc vous pouvez pas faire 6 stages ou là, ça sera donc volontairement l'abri de dire les stages ou là, mais c'est ça comme ça. Donc pour les examens théorie généralement gars nous diront du QCM. Certains donc nous disent des crocs ma gastro je pense dernier des crocs parce que chirurgie nous disent des crocs حطنا les scores restons gain. Pour le pratique généralement ما كانش عندنا un hôpital ما كناش نديرو نفوتو في hôpital donc كنا نديرو seulement la cardiologie donc نقولوا باللي درنا pratique في l'hôpital parce que كنا نديبلاسو l'hôpital نديرو لي ECG ونجيبوهم له انتربريتيهم ونجيبوهم له ماشي انتربريتيهم. Donc pour les matos درتنا des crocs comme ça des crocs seulement parce que ما درناش ولا دي QCM je pense درنا دي QCM même en pratique درنا دي QCM. Pour l'infectieux درتنا des crocs في l'examen pratique c'est à Moussa Ghanem parce que chaque faculté يتبدلوا. l'infectieux رحنا للستاج قعدنا نديرو ستاج هكا ندورو كنا حاسبين غادي يحطوا لنا دي كا كلينيك اللي شفناهم في ستاج باسكو كنا نشوفوا غير ريجيول ولا لوتر دونك فيفر بوتونوز وكنا شفنا دوطر كا دونك تاع ايريزيبال دونك انفيكسيون على ستراب ستاف دونك ما درتناش لي كا كلينيك اللي كنا نشوفوهم درتنا دياري donc parce que certains ما كانوش يروحوا للستاج وكاع دونك ودرتنا على حساب لي تي دي اللي كنا نديروهم براتيك كنا نديرو دي تي دي درنا دي تي دي في الانفيكسيو درتنا 3 تي دي على سيغي 3 دي دي دروك درنا ليكزام براتيك كان من لي تي دي اللي حضر لي تي دي. دونك بنومولوجي كانوا يديروا لنا دي كليشي انتربريتي دونك كليشي ما يبانش غايه مع الشمس وكاع ما كنتش ويقول لك يعني انتربريتاسيون لازم تكون كيما لو تي دي اللي درناه ستادير مو بار مو تغلط في ان مو تروح لك باغ اكزومبل سان بوان وكاع. moi personnellement ما نحفظش بزاف جو بو با منقدرش نحفظ جو بو جو سوي با ميثوديك بوتيت دونك كليشي وما شدهش غايه دونك ديت 13 parce que donc l'opacité que tu vois le tadachu opacité والشمس كتضرب donc l'essentiel c'est pas de poser le diagnostic mais le démarche في l'interprétation d'un cliché. C'est ça pour pneumologie ou le cardio interpréter ECG normal l'interprétation donc interpréter Raya un ECG ça y est c'est ça donc c'est ça pour les examens les modules pour quatrième année médecine. Donc pour les sources غادي نقولوا لي ونسبوا les sources تاع الكوليج donc تسيبوهم peut-être في لي فاكولتي تاعكم الا كان عندكم فاكولتي شي فاكولتي الا كان عندكم فاكولتي الا كان عندكم بيبيوتيك تسيبوهم في البيبيوتيك تاع لافاك مي الا ما كانش عندكم فاكولتي vous pouvez télécharger donc télécharger par l'internet ولا تروحوا تكتبوا ولا دوموندو مني نرسل لكم الدرايف منين نكون قاعد باسكو beaucoup de messages donc ولا تشيرشوا في الفيسبوك تقصوا ولا تسيبوهم سون ديسپونيبل اون فورم بي دي اف ولا دخلوا او سي ان تاع فرنسا ودوموندو يعطوكم لي ليفر pour les sources en anglais donc vous pouvez trouver dans le Telegram donc Telegram au niveau de Telegram دخلوا Telegram كتبوا يسمى لي ولا دخلوا اليوتيوب يسمى لي كونتاكتو donc les préparateurs تاع اللي راني بريبارو pour les États-Unis ولا البلاب ولا يعطوكم donc les sources تاع هادو في تيليجرام ولا donc Telegram c'est sûr تدخلوا ils sont encore disponibles au niveau de Telegram. Seulement il faut profiter avant donc le site ou là parce que c'est hors droit d'auteur etc donc ça sera des problèmes donc il faut profiter avec le monsieur Telegram. Donc c'est ça pour les cours pour ولا كان عندكم
$1000 علاه تروحوا تلاخروا ها شروها ديريكتومون. دونك ماشي بزاف هادو $1000 تشرو انسيري تاع لي كور. $1000 20 مليون برك الا كان عندكم دراهم. دونك ما تبوش باسكو ديز كو هادو لي vous volez des cours, il faut pas voler. donc لا كان عندك دراهم دونك شري، ما كانش عندك سرقة العلم ما نفتيلكش ça dépend. donc c'est ça pour quatrième année médecine ديتايناهم بالديتاي. لا كان عندكم autre souci اي حاجة ما فهمتوش كارديولوجي ما فهمتوش ECG راني داير ان سيري تاع لي فيديو كارديولوجي sur formation ECG gratuit. شوفوا les cours parce que sont très détaillés. donc pour les autres pneumologies donc vous pouvez revoir les cours qui m'a قلت لكم تاع la radiologie etc. préparation. il faut bien préparer donc pour la rentrée ou من تدخلوا la rentrée. donc bien sûr libre يدير un petit rappel تاع anatomie physiologie ننصحكم بها c'est très bien. pour les يبغوا يدخلوا directement في الموديول donc كل واحد والطريقه تاعو. il faut être donc نسيت كاع باللي كاين دي كور تاع notre faculté. toujours ننسى باللي كاين عندنا دي كور تاع الفاكولتي. لي كور دو فوت فاكولتي تري امبورطون. toujours ننسى باللي الكور تاع الفاكولتي تاعنا ننسى باش نقراهم. دو فوت فاكولتي سي تري دو فوت فاك. les cours تاع لا فاك تري امبورطون. il faut voir les cours تاع لا فاك. moi par exemple ما كنتش نشوفهم حتى الديرنيير مينوت. في الكارديو ما كنتش باش حتى الديرنيير مينوت. مي سي تري امبورطون دو voir les cours de votre fac باش تعرفوا تكومبارو وتقراو لي سورس اكسترن وهادو لونغلي فرونسي ديتايو كاع تابروفوندو كاع. بصح مي تغرقوا كاع بعدها تفكروا بلي غادي تفوتوا اكزامان ايسي مستوى. donc il faut voir les cours تاع votre fac. ننصحكم باش تشوفوهم تكونوا شايفينهم à l'avance باسكو ولات تيقولوا ديروا ميثود تقراو بلونغلي تزيدوا تقراو من ليف كابي ومن بعدها تشوفوا لو كور تاع لا فاك ديريكتومون ابري مينوت تشوفوا لي سورس اون انجلي. سينو انا كنت نكمل باغ اكزومبل في الكارديو خدمتها بها هذه في الكارديو كملت كاع لي كور تاع لونغلي بعد زدت كاع لي ليف تاع الفرونسي ان ليف بالفرونسي تاع لو سي ان. ابري قعدت نشوف لي كور تاع لا فاك كنت قاري ربي 2 كور ولا 3 كور باسكو ما كانوش فيهم بلوس دو ديتاي. ولا ميم رسلتنا الله يعطيها الصحه بروفيسور واحد البروفيسور قرانا رسلتنا دي ريزومي هكا مام با فيهم 2 باج ولا 3 باج تاع لي كور. قرينا هذوك لي ريزومي وتخناو الحمد لله يا ربي وحللنا لي كسيام. حل لي كسيام اوسي très important surtout là quand عندكم les sujets à votre fac. donc les cours de votre fac très important, il faut jamais oublier de ça. et donc je vous remercie pour votre attention. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اي استفسار اي الاخر لا تنسوا تتركوها في الكومنتات.